السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تغطية لأهم أخبار البورصة اليوم الثلاثاء بتاريخ 12/5/2026. بسم الله الرحمن الرحيم، توكلنا على الله. الثلاثيني يعمق خسائره بالمنتصف دون 54,000 نقطة، والسبعين يوسع مكاسبه. القاهرة الزيوت والصابون تحقيق خلال الثلاث أشهر. الشركة في بيان لبورصة مصر اليوم أنها سجلت صافي أرباح بلغت 6,000,000.73 من خلال المدة من يناير حتى نهاية مارس 2026، مقابل خسائر 8 مليون في الربع المقارن من 2025. وأوضحت إيرادات النشاط خلال الثلاث أشهر 86 مليون مقابل 250 مليون في المدة نفسها من العام الماضي. وحققت شركة القاهرة للزيوت والصابون صافي خسائر بلغت 75 مليون جنيه خلال 2025، مقابل أرباح بقيمة 32 مليون جنيه خلال 2024. وتراجعت إيرادات النشاط إلى 769 مليون جنيه خلال العام الماضي، مقابل مليار جنيه إيرادات في العام السابق له. طيب حققت أرباح كام؟ 6 مليون جنيه في 3 شهور. ماشي، خبر إيجابي. سهم إسماعيلية الجديدة للتطوير يستعيد الزخم قرب مقاومة محورية. سهم الأهلي التنمية واصل تسجيل مستويات متقدمة مع نشاط قوي للتداولات. بي انفستمنت تقترح توزيع كوبون نقدي بقيمة 1.50 جنيه للسهم. طب نخش نشوف تفاصيل الخبر كده. السهم عامل 42 جنيه وتوسع 1.50 جنيه. ماشي، معقول، كوبون معقول. أوضحت الشركة في بيان لبورصة مصر اليوم أن المقترح يتضمن توزيع كوبون نقدي بواقع 1.50 جنيه للسهم الواحد، وتأتي هذه التوزيعات المقترحة في ظل طفرة قوية من نتائج أعمال الشركة، حيث تحولت شركة انفستمنت القابضة للربحية مستقلا خلال الربع الأول من 2026، محققة 432 مليون جنيه مقابل خسائر بلغت 5 مليون جنيه في الفترة المقارنة من 2025. ودعم هذا الأداء نمو الإيرادات وأرباح الشركة إلى 320 مليون جنيه خلال الثلاث أشهر الأولى من العام الجاري، مقابل 30 مليون جنيه في الربع الأول من العام الماضي، مدفوعة بأرباح ناتجة عن بيع جزء من استثمارات وفروق تقييم عملة. طبعا خبر إيجابي. أرباح تنمية الاستثمار العقاري تتراجع 16% خلال الربع الأول. بي انفستمنت تتحول لربحية 432 مليون جنيه خلال الربع الأول. الإسكندرية للحاويات تكلف بكير بإعداد القيمة العادلة لبيع حصتها في موانئ مصر. اسكندرية للحاويات. أوضحت الشركة في بيان لبورصة مصر اليوم أن الصفقة تأتي لبيع الحصة لصالح الشركة القابضة للنقل البحري والبري، كما قرر المجلس تعيين المستشار المالي ذاته لإعداد دراسات الخسائر الائتمانية المتوقعة عن العام المالي 2026. وفي سياق متصل، فوض مجلس إدارة العضو المنتدب التنفيذي بالتفويض واعتماد القيمة التعاقدية مع المستشار المالي على أن يتم العرض على مجلس الإدارة في أقرب انعقاد له. تمام. تباين مؤشرات بورصة مصر بالتعاملات الصباحية. الثلاثين يتراجع قرب 54,000 نقطة و300. أسعار وثائق صناديق الاستثمار. أرباح الإسماعيلية مصر للدواجن تتراجع 25% خلال الربع الأول. أوضحت الشركة في بيان لبورصة مصر اليوم أنها حققت أرباحا بلغت 10 مليون جنيه خلال الفترة من يناير حتى نهاية مارس، مقابل أرباح بلغت 16 مليون جنيه في الفترة المقارنة من 2025 مع الأخذ في الاعتبار حقوق الأقلية.
واستقرت إيرادات الإيجارات للشركة خلال الثلاث أشهر الأولى من العام الجاري عند 14 مليون جنيه، وهي نفس القيمة المسجلة في الربع الأول من العام الماضي. وعلى مستوى الأعمال المستقلة، أظهرت القوائم المالية تراجع أرباح الشركة إلى 10 مليون جنيه خلال الربع الأول من عام 2026، مقابل أرباح بلغت 16 مليون جنيه في الربع الأول من عام 2025. أرباح أسمنت سينا تقفز 465% إلى مليار جنيه في الربع الأول. خبر طبعا إيجابي، خبر إيجابي لأسمنت سينا. أوضحت الشركة في بيان لبورصة مصر اليوم أنها حققت أرباح بلغت مليار جنيه خلال الفترة من يناير حتى نهاية مارس، مقابل أرباح بلغت 197 مليون جنيه في الفترة المقارنة من 2025، مع الأخذ في الاعتبار حقوق الأقلية. وارتفاع صافي مبيعات الشركة خلال الثلاث أشهر الأولى من العام الجاري تصل إلى 2 مليار جنيه مقابل 2 مليار جنيه في الربع الأول من العام الماضي. وعلى مستوى الأعمال المستقلة، ارتفعت أرباح الشركة إلى مليار جنيه خلال الربع الأول من 2026. طبعا خبر إيجابي لأسمنت سينا، يبقى خبر إيجابي لأسمنت سينا ده. أرباح راية لمراكز الاتصالات تنمو 22% خلال الربع الأول من 2026. أرباح راية لمراكز الاتصالات. نشوف كده تفاصيل الخبر دون مع بعض. راية أوضحت الشركة في بيان لبورصة مصر اليوم أنها حققت 80 مليون جنيه خلال الفترة من يناير حتى مارس 2026، مقابل أرباح بلغت 65 مليون جنيه في الفترة المقارنة. طب تمام، يبقى راية للمراكز الاتصالات. أرباح التجاري الدولي مصر ترتفع إلى 17.8 مليار جنيه خلال الربع الأول. أوضح البنك في بيان لبورصة مصر اليوم أنه حقق أرباحا بلغت 17 مليار جنيه خلال الفترة من يناير حتى مارس، مقابل أرباح بلغت 16 في الفترة المقارنة من 2025. تمام. أرباح تنمية الاستثمار العقاري تتراجع 16% في الربع الأول من 2026. عمومية جورميا ايجيبت تقرر توزيع كوبون نقدي وشراء حصة في سوليوشن للأغذية. جورميا. طيب، بحسب إفصاح الشركة لبورصة مصر الثلاثاء، صدقت العمومية على حساب توزيع الأرباح، وجاءت تفاصيل إجمالي الأرباح المقترحة تبلغ 96 مليون جنيه. تقرر توزيع مبلغ 86 مليون على المساهمين، علما بأنه تم توزيع 80 مليون منها بالفعل كأرباح فترة خلال 2025. نصيب السهم من التوزيعات بلغت 21 قرش للسهم الواحد. خصص مبلغ 9 مليون جنيه للعاملين من الأرباح. وفي خطوة استراتيجية لتعزيز محفظتها الاستثمارية، وافقت الجمعية بالإجماع على شراء عدد 800 سهم تمثل حصة حاكمة من رأس مال شركة جورميا بإجمالي قدره 8000 جنيه بواقع 10 جنيهات للسهم. جورميا. طب تمام. أرباح بنك البركة تتراجع إلى 816 مليون جنيه خلال الربع الأول من 2026. البورصة تفحص قيد أسهم زيادة رأس مال البنك المصري الخارجي. طيب، أسهم البنوك والخدمات المالية تتصدر سيولة البورصة. تخطيط المرحلة الثانية لاكتتاب زيادة رأس مال المطورين العرب بمعدل 114 مرة.
المرحلة التانية المطورين مع ارتفاع 103 سهم وانخفاض 100 سهم. أبرز الرابحين والخاسرين بورصة مصر. رغم انخفاض الثلاثيني القيمة السوقية بورصة مصر تربح 14 مليار جنيه بجلسة اليوم. طب كده يا جماعة احنا غطينا معظم الأخبار النهاردة. شكرا لحضراتكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.